بداية أخذنا إحنا second order homogeneous linear differential equations. تعلمنا شلون نحلها الطرق. بعدين أخذنا 2 طريقة الكوشي أويلر، تعلمنا شلون تحلها. 3 أخذت لما يكون عندي non homogeneous linear differential equations of order n، تعلمنا شلون نحلها. هسه عندي الطريقة الرابعة، نتعلم طريقة اسمها section اسمه reduction of order. reduction of order بقول لي let عندي y double prime plus a x y prime plus b x y equal to 0. بقول لي الكونديشن عندي ax و bx are continuous function على الانترفال on I. بقول لي شو بقول لي بالامتحان؟ بقول لي او بالسؤال بقول لي let y1 is solution to the differential equation. اي differential equations اللي هي هاي. شو بقول لي بعدين؟ then find the second solution. اذا عندي معادلة y double prime plus ax y prime plus bx y تساوي لي 0. خلينا ننتبه دايما لشغلة، معامل الواي دبل برايم واحد، تمام؟ لازم يكون معامله دايما واحد. بقول لي بالسؤال انه واي 1 معطيني السوليوشن للمعادلة هاي. شو بقول لي؟ find y2 اللي هي السكند سوليوشن. باجي بقول اني y2 بتساوي لي v في y1 of x. هسه بدي اعرف ال v. ال v of x عبارة عن تكامل E وماينس تكامل A of x dx على y1 تربيع. طبعا هون عندي كمان dx. خلينا نشوف أمثلة بتبين لي هاي الحالة. y1 e قوة 2x is solution to y double prime ناقص 4y prime زائد 4 تساوي 0. find the second solution. بداية بكتب القانون، مدام طلب مني باجي بقول y2 بتساوي v of x مضروب في y1، وال v of x بتساوي لي تكامل e قوة ماينس تكامل a of x dx على y1 تربيع d of x بتساوي لي تكامل e قوة ماينس، طبعا عندي هون ال a of x هو معامل ال y برايم، e قوة ماينس 4 dx على y1 تربيع اللي هي e قوة 2x تربيع dx. هذا بينتج لي e قوة 4x على e قوة 4x dx تساوي لي تكامل الواحد dx. هذا بده يعطيني x. باجي بقول y2 تساوي لي x اللي هو v of x مضروب في e قوة 2x. إذا y of x اللي هو الحل العام بيساوي لي y1 plus y2، وبده يساوي لي x e قوة 2x plus e قوة 2x. عندي السؤال if y1 بتساوي لي x is solution to x تربيع y double prime ناقص 2x y prime زائد 2y تساوي لي 0. find the second solution. هسا احنا قلنا حتى نحل reduction
of order لازم يكون عندي معامل الواي دبل برايم واحد، فبقسم على اكس تربيع المعادلة كاملة، بصفي عندي واي دبل برايم ناقص 2 اكس واي برايم على اكس تربيع زائد 2 على اكس تربيع واي تساوي لي 0. إذا بصير عندي v of x بيساوي لي تكامل e قوة ماينس تكامل a of x dx على y1 تربيع dx بيساوي لي تكامل e قوة ماينس تكامل، طبعا هاي بدها تروح مع هاي، صفي عندي 2 على x dx، الواي 1 عبارة عن x فx تربيع dx، بده ينتج عندي تكامل e قوة تكامل 2 على x dx على x تربيع dx. تكامل 2 على x عندي الواحد مشتقتها واحد، مشتقة المقام تساوي البسط، إذا بضرب باثنين وبقسم على 2، يصير عندي مشتقة المقام 2x والبسط مشتقة المقام 2 والبسط 2، فبده ينتج عندي e قوة 2 لن الإكس على x تربيع، طبعا تكامل كامل دي اكس. 2 تطلع عندي اللن، بده يصير عندي تكامل e قوة لن x تربيع على x تربيع دي اكس، الاي بتشطب مع اللن، بصير عندي تكامل x تربيع على x دي اكس تساوي لي تكامل 1 دي اكس and it's equal to x. اذا السكند سوليوشن y2 بيساوي لي v1 اللي هي v of x اللي طلعتها مضروب في y1 بيساوي لي x مضروب في x بيساوي لي x تربيع. إذا y homogeneous of x أو y of x هون لا بس لا homogeneous ولا particular بيساوي لي y1 plus y2 بيساوي لي x plus x تربيع. عندي موضوع جديد اللي هو ال variation of parameters. إذا كان عندي y double prime plus ax y prime plus cxy يساوي لي function of x، احنا شو كنا نوجد؟ كنا نوجد ال y homogeneous of x من خلال انه اعمل معادلة y double prime plus ax y prime plus cxy equal to 0. بعدين كنا نوجد ال y particular solution yp of x، كنا نقول عندي حالات، الحالة الأولى constant، الحالة الثانية إذا كان عندي linear، الحالة الثالثة إذا كان عندي quadratic، الحالة الرابعة إذا كان عندي exponential، الحالة الخامسة إذا كان عندي sine أو cosine. ال variation of parameters بقول لي إذا كان f of x function غير عن هذول الفانكشن اللي فوق، شو بدنا نعمل؟ بقول لي بداية بروح بوجد الهوموجينيوس solution y double prime plus a of x y prime plus cx y تساوي لي 0. بكتب الهوموجينيوس solution اللي هي عبارة عن y1 زائد y2. هسا ال y particular solution شو بده يساوي لي؟ بده يساوي لي v1 y1 plus v2 y2. هسا ال v1 عندي بتساوي لي تكامل ناقص y2 f of x على، عندي مصطلح بيسموه رونسكين w of y1 y2. هسا بنشوف شو بيساوي لي. عندي v2 بتساوي لي y1 f of x على الرونسكين ل y1 y2. خلينا نشوف example بيوضح لي الطريقة التالية. example بقول لي y double prime زائد 4y بيساوي لي 3 كوسيكانت 2x. اوكي، عندي ال f of x
بيساوي لي 3 كوسيكانت 2 اكس، وهو غير عن اي فانكشن تعلمنا نوجد له البارتيكولار سوليوشن. بداية بروح بوجد الهوموجينيوس سوليوشن واي دبل برايم زائد 4 واي بيساوي لي 0. نكتب الكاركترستيك ايكويشنز، ار تربيع زائد 4 بيساوي لي 0، اذا ار واحد بتساوي لي 2 اي، وار 2 شو بتساوي لي؟ ماينس 2 اي. زي ما كنا نقول ار واحد 2 بتساوي لي بلس نيجاتيف 2 اي، يعني الفا بتساوي 0 وبيتا بتساوي لي 2. فالواي هوموجينيوس اوف اكس بتساوي لي سي 1 ساين 2 اكس زائد سي 2 ساين 2 اكس. بالحالة هاي واي 1 بتساوي لي كوساين 2 اكس، واي 2 بتساوي لي ساين 2 اكس. بروح بدي اعرف ما يسمى رونسكين اوف واي 1 واي 2. بفتح ماتريكس، بسمي اول كولوم كوساين 2 اكس، ثاني كولوم ساين 2 اكس. لما انزل لتحت بشتق، هون اشتق، فبقول شو مشتقة الكوساين؟ ناقص ساين 2 اكس، وعندي 2 بدها تصير ناقص 2 ساين 2 اكس. نفس الاشي لما انزل لهون بشتق، بدها تصير عندي 2 كوساين 2 اكس. بوجد ما يسمى الديتيرمينت اللي هي المحددة، ديتيرمينت المحددة، عبارة عن ضرب ناقص ضرب. بدها تكون عندي كوساين 2 اكس ضرب 2 كوساين 2 اكس ناقص، عندي إشارة سالبة بدها تصير موجب، ساين 2 اكس ضرب 2 ساين 2 اكس. بينتج عندي 2 كوساين تربيع 2 اكس زائد 2 ساين تربيع 2 اكس، واخذ الاثنين عامل مشترك، صفي عندي كوساين تربيع 2 اكس زائد ساين تربيع 2 اكس تساوي، هاي متطابقة، كوساين تربيع زائد ساين تربيع بيساوي لي 1، إذا بده ينتج عندي رونسكين قيمته 2. بروح بالحالة هاي شو بقول؟ بقول الواي particular of x بيساوي لي v1 y1 plus v2 y2. هسا بدي أوجد ال v1 وال v2. بقول v1 بيساوي لي تكامل ناقص y2 f of x على الرونسكين ل y1 y2 بيساوي لي ناقص y1. طبعا عندي من هون نتج من الهوموجينيوس سوليوشن انه y1 كوساين 2x y2 ساين 2x، عندي f of x من المعادلة 3 كوسيكانت 2x، وعندي رونسكين of y1 y2 نتجت عندي قيمتها 2. بعوض ناقص y2 ناقص ساين 2x، f الx عبارة عن 3 كوسيكانت 2x مقسوم على رونسكين اللي هي قيمتها 2 بيساوي، بطلع الثابت لبرا، ناقص 3 على 2 ساين 2x ضرب الكوسيكانت عبارة عن 1 على ساين، 1 على ساين 2x على 2. إذا شو بده يساوي لي؟ تكامل النص بيساوي لي نص x. بروح بوجد v2 بيساوي لي تكامل y1 f of x على رونسكين ل y1 y2 تكامل y1 عبارة عن كوساين 2x في f of x اللي هو 3 كوسيكانت 2x مقسوم على رونسكين اللي هو 2. فبده ينتج عندي 3 على 2 الثابت تكامل كوساين 2x الكوسيكانت 1 على ساين اللي هي ساين 2x dx. هاي عبارة عن شو؟ بطلع على المقام، المقام عبارة عن ساين 2x، فاجي بقول هل المقام هو مشتقة البسط؟ شو مشتقة الساين؟ مشتقة الساين عبارة عن كوساين 2x، مشتقة الساين 2x 2 كوساين 2x، فبضرب ب2 بقسم على 2. إذا شو بده يصير عندي؟ 3 على 4 لن ساين 2x لن المقام.
إذا مشتقة المقام تساوي البسط فالتكامل عبارة عن لن المقام. بالحالة هاي برجع للواي particular يساوي لي v1 y1 بلس v2 y2. v1 نتجت عندي من الحل نص x بضربها في الواي 1 اللي هي كوساين 2x زائد v2 نتجت عندي 3/4 لن ساين 2x مضروبة في y2 اللي هي ساين 2x. إذا بده ينتج عندي نص x كوساين 2x زائد 3/4 ساين 2x في لن ساين 2x. عندي مثال x تربيع y دبل برايم ناقص 3xy برايم زائد 4y equal to x. بده يعني أحلها بقول لي use variation of parameters to find y particular of x or شو بطلب مني بالامتحان find general solution. بداية باخذ المعادلة x تربيع y دبل برايم ناقص 3xy برايم زائد 4y بسويها بالزيرو حتى أوجد الواي homogeneous of x. هاي عبارة عن كوشي أويلر equation بدنا نحلها. قلنا r ناقص 1 ناقص 3r زائد 4 بساوي لي 0. إذن r تربيع ناقص 4r زائد 4 بساوي لي 0. عندي بالحالة هاي حل المعادلتي 2 نيجاتيف نيجاتيف بساوي 0. تجي عندي r بتساوي 2 repeated 2 times. ينتج عندي y homogeneous of x بساوي لي c1 x قوة r1 تربيع c2 x تربيع لأنه repeated شو ضربناه بلين الإكس. إذا بنتج عندي بالحالة هاي إنه y1 بتساوي لي x تربيع و y2 بتساوي لي x تربيع لأن الإكس. بروح بعرف الرونسكن of y1 y2. شو قلنا؟ اكتب الفانكشن اللي عندي x تربيع الفانكشن اللي عندي x تربيع لأن الإكس بشتق. هاي عبارة عن 2x باجي بشتقهم. الأول x تربيع مشتقة الثاني 1 على x زائد لأن الإكس الثاني في مشتقة الأول 2x. ينتج عندي x تربيع 2x x تربيع لأن الإكس على x زائد 2x لأن الإكس. أوجد الديترمنت تساوي لي x تكعيب زائد 2 x تربيع زائد 2 x تكعيب لأن الإكس ناقص 2 x تكعيب لأن الإكس تساوي لي 0. هاي مع هاي بدها تشطب. إذن الرونسكن of y1 y2 تساوي لي x تكعيب. بكتب القيم اللي عندي. نتج عندي من الهوموجينيوس سوليوشن y1 بيساوي لي x تربيع y2 بده يساوي لي x تربيع لأن الإكس. نتج عندي إن الرونسكن له y1 y2 بده يعطيني x تكعيب. بكتب معادلتي x تربيع y دبل برايم ناقص 3xy برايم زائد 4y بيساوي لي x. هسا شو باجي بقول y p of x بتساوي v1 y1 بلس v2 y2. ال v1 عبارة عن تكامل ناقص y2 f of x على رونسكن وال v2 تساوي لي تكامل y1 f of x على رونسكن. هسا أكثر نقطة بخربطوا فيها الطلاب والعادي دايما بغلطوا فيها بهالسؤال كتابة f of x. f of x عندي بالحالة هاي إذا بطلع عليه للنظرة الأولى من معادلتي يساوي x. هذا الإشي رنج خرب لي كل الحل. ليش؟ لأنه بالفاريشن of parameters حتى أقدر أحل الواي particular solution
لازم معامل الواي دبل برايم المعامل دايما واحد. فشو بدي اعمل لما اوجد الواي بارتيكولار سوليوشن؟ بدي اقسم اكس تربيع، بدي صفي عندي واي دبل برايم ناقص 3 على اكس واي برايم زائد 4 على اكس تربيع واي. شو بده ينتج لي عندي؟ 1 على اكس. اذا اف اوف اكس ايكوال 1 على اكس. ببلش بقول v1 تساوي تكامل ناقص y2. اذا عندي الواي 2 ناقص اكس تربيع لان الاكس اف الاكس 1 على اكس على رونسكن اللي هو اكس تكعيب دي اكس. بدها تشطب، بده ينتج عندي ناقص اكس لان الاكس على اكس تكعيب. هذا الاشي بده ينتج لي ناقص لان الاكس على اكس تربيع دي اكس. بنكمل، نتج عندي التكامل ناقص لان الاكس على اكس تربيع دي اكس. شلون بدنا نكمله؟ بفرض يو بتساوي لي لان الاكس، ف دي اكس تساوي لي دو يو على المشتقة. هسه شو مشتقة لن الاكس؟ دي يو تساوي لي مشتقة ما داخل اللن نفس ما داخل اللن. اذا بده ينتج عندي ناقص يو في اكس مضروب في دي يو على اكس تربيع. هاي بدها تنتج لي ناقص يو دي يو على اكس. صفى عندي بالمقام اكس. برجع لمعادلتي، انا قلت انه يو بتساوي لان الاكس، بدي اكس، برفع الجزئين للاكسبوننشال بينتج عندي اي قوة يو بدها تساوي لي اكس. اذا شو بنتج عندي من الحل هون؟ بينتج عندي ناقص يو دي يو على الاكس اللي هي عبارة عن الاي قوة يو. برفعها للبسط بكون عندي ناقص يو اي قوة ناقص يو دي يو. هذا نتج عندي التكامل الجديد. شلون بدي اكامله؟ بدي اكامله by using parts. اذا بقول z بتساوي لي ناقص يو، ف دي زد ناقص 1 دي في بتساوي لي اي قوة ناقص يو، فالفي تكاملها اي قوة ناقص يو على ناقص 1. شو بعمل؟ بقول لي ضرب، يعني بده ينتج عندي ناقص بناقص موجب، فبده ينتج عندي يو اي قوة ناقص يو ناقص تكامل طرفين مضروبات، ناقص تكامل ناقص اي قوة ناقص يو ضرب سالب 1 دي يو. بده ينتج عندي يو اي قوة ناقص يو زائد تكامل اي قوة ناقص يو. طبعا عندي هون هاي السالب بدها تطلع، بصفي عندي سالب هون. بتجي عندي يو اي قوة ماينس يو، هاي تكاملها هون عندي سالب بيطلع لبرا، اي قوة ماينس يو على 1 ناقص مع ناقص موجب اي قوة يو. فهون شو جت اني الفي 1 نتجت عندي انها بتساوي لي يو اي قوة ماينس يو زائد اي قوة يو. برجع اليو لأساسها بينتج عندي لن الاكس اي قوة ماينس لن الاكس بلس اي قوة لن الاكس. هذا بده ينتج عندي هاي مع هاي بدها تروح ناقص اكس لن الاكس بلس اكس. هاي وجدنا الفي 1. هسه بدي اوجد قيمة الفي 2. بقول في 2 تساوي لي تكامل y1 f of x على رونسكن ل y1 مضروب في y2 اللي هو عبارة عن الرونسكن اللي وجدناه. y1 نتج عندي من الحل قيمته x تربيع، f الاكس قلنا قيمته 1 على x، وعندي المقام الرونسكن عبارة عن x تكعيب dx. هذا بينتج معي تشطب مع هاي بينتج عندي x على x تكعيب dx. هذا بينتج لي 1 على x تربيع dx اللي تكامل x قوة ماينس 2 dx بتساوي لي x قوة ماينس 3 على ماينس 3. برجع بعوض بمعادلتي اللي هو عندي هون ال v2، فال y particular of x بتساوي لي v1 y1 plus v2 y2. v1
نتج عندي انه يساوي لي ناقص اكس، لان الاكس زائد اكس مضروب في الواي 1 اللي هي قيمتها اكس تربيع، زائد الواي 2 الفي 2 نتجت معي بدها تساوي لي ناقص اكس قوة ناقص 3 على 3 مضروب في الواي 2 اللي هي قيمتها اكس تربيع لان الاكس. فالواي جنرال اوف اكس تساوي عندي y particular of x plus y homogeneous of x.